اريد، عندي يا الغالي طلب منك اريد، لا ترد ارجوك واسمع مطلبي. تريد ملبس مني لو رايد اموال غير ذني الاثنين شي يريد الصبي؟ لا يا ابويا، لا يا ابويا، اليوم رايي شي جديد، اريد افكر ما اريد اصبح غبي. يعني تقصد اشتري لعقلك ذكاء، المهم تصير بالدنيا جسور. وياك خذنا ارجوك، وياك خذنا ارجوك للمسجد يا ابوي، رايد احضر للدرس واسمع الشور. راح افكر بالامر يا ابني واشوف، هواي عندك يا ابني بالدنيا امور. الدنيا خطرة، الدنيا خطرة وبيها انواع انحراف، وبس فقط يلقى الشبل بالشور نور. منو قال لك يا ابني كل هذا الكلام؟ شلون ميزت الحقيقة من الشرور؟ بويا شفت اشبال ربعك مبدعين، بويا شفت اشبال ربعك مبدعين، صدوا طرح البحث بعض مسطور. انا منك اعتذر يا ابني، انا منك اعتذر يا ابن العزيز، واطلب التوفيق من رب غفور. بويا تدري شلون يصنع للإمام؟ بويا تدري شلون يصنع للإمام؟ أفضل الأنصاف في يوم الظهور. الله، أنا شاكر ذوقك بطرح الكلام، أنا شاكر ذوقك بطرح الكلام، وعهد عهد عهد مني، أو عهد هو عهد أنا وياك، كل مجلس أمور، كل مجلس أمور.